راح نحكي لكم عن سياراتنا السازوكي. عندنا العروسة البالينو وعندنا السياز. شوفنا اياها من البداية، شوفنا السياز، هاي السياز، وعندنا البالينو. يمي يمي باوع لي، باوع يمي. شنو مواصفات اللي تخليك تشتري السازوكي؟ السازوكي بها صفتين، اول صفتين اللي هي اقتصادية وما تحب تصليح. السازوكي تتوفر عندنا ورشه صيانة وضمان 5 سنوات، كل سياراتنا بغداد، والبيع بالنقد وبالتقسيط. هسه شوفنا السياز. سياز سيارة صالون، محرك 1500. خل افتح المحرك والله وياي، خلينا نفتح المحرك نشوف لهم، لان دائما خلينا نشوف المحرك. هاي المحرك مال السيارة مالتنا 1500. المحرك مالتنا ينطيك تقريبا 103 حصان، كافي جدا على هاي السيارة. هاي العلامة السازوكي وتشوفها. عندنا هذه الوجه مال السيارة، عاشت ايدك رحم الله والديك. خلينا ندخل نفتح الباب. هنا عندي اول شيء عندي دخول ذكي للباب، دخول ذكي للسائق وللراكب. عندي ال flashing بالمرآة. باوع لنا، شوف لي هذا الصاج اللي موجود وهذا التطعيم، تطعيم الصاج الموجود بالباب. هنا باع الداخل مال السيارة، هاي ايضا تطعيم بالصاج. تحكم جهتين، الكاميرا راح تكون بالمرآة. هذا داخل السيارة، ناقل سرعة من اربع سرع. سيارة تنفع للداخل. ما هنا جلد درجه اولى بعد تطريز. هنا عندي، خلينا نشوفهم الباب الخلفي ايضا مطعمه بالخشب. باعوا هذا الخشب، خشب الراقي جدا. وعندي هنا باعوا هاي المنظومة الصوتية، تبريد قطعتين، شوفنا التبريد قطعتين. باعوا الداخل. خلي اقعد بالسيارة ويشوفون. انتبه لي، شوفوا حجم السيارة. باعوا، انا طولي 185 سنتيمتر. باعوا، قرب لي قرب لي باع المسافة. باع، انا قاعد براحتي. هاي التكايه. باعوا، سيارة واسعة جدا. عندنا نشوفهم البالينو. البالينو هاي السيارة سيارة السيدات، شوفنا اياها. باع البالينو للسيدات. باعوا الجمال. هاي هنا شوفوا الاشارات اللي موجودة بالسيارة بالمصابيح، وشوفوا الوجه، التصميم. هاي قطع النيكل اللي موجودة، وهذا التطعيم ايضا، وهذا المصباح اللي هو الهيلوجين. سيارة طبعا هنا عندي كاميرا 360 درجه. قسطها يصيرون على القسط 530 الف. كاميرا 360 درجه، قرب عليها، 360 درجه. شوف الاطار والنقشه الحلوة بالسازوكي جودير الاطار مالتها. هنا عندي دخول ذكي، دخول ذكي للباب السائق والراكب. خلي راح افتر من هناك اني بس حتى اشوفهم بعض الشغلات بالسيارة. عندي هاي الكاميرا منها ممكن اتحكم بها. باعوا، اشتغلت الكاميرا. قرب لي على الكاميرا. تحكم جهتين، سيطره، control. هنا بلوتوث، نظام الصوتي. وعندي هنا هاي العارضة. باع، شوفني العارضة هاي ال HUD. باعوا، راح تعرض لي شكو بيانات هنا لسهوله التلاحق بين السائق والسيارة. اللي ناقل سرعة اربع سرعة. باعوا هاي المقاعد مالتها الجميلة والانيقه، وباعوا الفخامة بالسيارة. راح ارجع هاي ال holding. باعوا، اذا ما تحتاجها ضغطت ونزلت. تبريد قطعتين. سيارتنا متوفرة بالنقد وبالتقسيط. العنوان مالتنا، عنواننا بعقوبة قرب المجسر وكيساكو. شوفنا العلامة، هاي العلامة مال سازوكي. نتشرف بزيارتكم لصاله العرض في بعقوبة قرب المجسر. التسجيل مفتوح ديالى وبغداد. حياكم الله.